كان الجوع مأذي العالم، كل العالم ما مرتاح، وكان العوز بولد الموطن من دكتور لحد فلاح. كانت كل الناس تأجر حتى المارد قاعد إيجار بمصباح. وجاهل لو مر بسوق تطلع له بنص عينه حلوق، جوعان وما راد يذوق، يدري جاب الوالد فارغ بس راد يبوس التفاحة. كل العالم ما مرتاح، كان الجوع الكافر واحد، وكان الخوف من الظالم واحد. كنا نقول الشعب الواحد والواحد ما يصير اثنين، يعني الجنسيته من الموصل مجبور يدق باب حسين. وتصيروا مو كلش صعبة، سن يريد يزور الحيدر يتشتف يسجد على التربة. يصيروا مو كلش صعبة، شيعي يطلع من الكاظم يلقى النعمان بنص دربه. تصيروا مو كلش صعبة. وعندي سؤال يفر الراس، ياهل ما يحب العباس؟ متأكد وسديت الباب وما اريد الشك يدق بابي. الأمة اللي وحدها محمد مو فشلة يخربها ارهابي. يا أخي كتابك نفس كتابي، عوف عتابك ضم عتابي، وما معصومين وبيد الله حسابك وحسابي. قوم احضني كاف عناد، قوم احضني كاف عناد، خلينا نفرح بغداد. تانينا وطاح الجلاد كالضيدي وما يبقى رهابي. وبروح الوطن منبيع، كل السنة تحب الشيعة وكل الشيعة تحب السنة. يا رب فرحنا بموطننا، يا رب ما شفنا الراحة. كل العالم ما مرتاحة، كل العالم ما مرتاح. تحياتي لكم، أخوكم أمير باسم.